هي يوسف عطال يصنع ويسجل رضوان بركان وينفجر بركان الفرح هنا في ملعب المباراة لمنتخب الجزائر. شفت الكرة الحلوة، شفت اللمسة، كرة حلوة قوي. فيكتور لكحل يلعب كرة، ينطلق صاروخ الجزائر امامنا هنا. يوسف عطال يصنع ويسجل امامنا. رضوان بركان لاعب فريق نادي الوكرة القطري ولاعب جياسكا السابق يتقدم للجزائر. اذا بركان الفرح في ملعب المباراة. بص كرة حلوة قوي من فيكتور لكحل ضرب بيها دفاع منتخب الاحمر البحريني. يا ولد يا عطال داس على الكرة، داس على الكرة وانطلق في لقطة من اللقطات الجميلة هنا للمنتخب الجزائري صاحب الخبرة وصاحب القدرات لاعب الصد القطري. ايه يا عم الحلاوة دي، ايه الحلاوة والجمال ده؟ عملها بكعبه والدبل كيك وادي عرضية. التاني بولبينا، عادل بولبينا يسجل الهدف الثاني للخضر. اي روعة، اي متعة. قال لك احنا قاعدين، احنا مش ماشيين، احنا حاملين اللقب. بص شوف عادل بولبينا لاعب فريق نادي الدحيل القطري يسجل بولبينا. وهذه هي لقطات تعبر عن الروح الموجودة. اما تشوف ياسين خلوق قوي، ياسين ابراهيمي لاعب خلوق ولاعب مميز. لكن خلينا ندي عادل بولبينا حقه اللي بيسجل هدفه. ادي امامنا ابن جمعية بارادو لاعب الدحيل. لكن بص الجملة الحلوة وشوف التحرر. يا ولد بولبينا ايه التمريرة دي؟ رضوان بركان اللي سجل التقدم في الدقيقة 24. عادل مهدي عبد الجبار وسجل في الدقيقة 27. ثم بعد ذلك يأتي في الدقيقة 29 عادل بولبينا. وهنا ياسين بنزية صاحب الخبرات. ياسين بنزية في مواجهة. ياسين بنزية 1 2 3 فيبا الألجيري امامنا. الهدف الثالث من ركله الجزاء. ياسين بنزية لمنتخب الجزائر في الدقيقة السادسة من الوقت البدل الضائع. الدقيقة السادسة ياسين بنزية ركلة جزاء رضوان بركان. لكن في مشاكل عند المنتخب البحريني على مستوى الدفاع وعلى مستوى السرعات اللي عند لاعبي منتخب الجزائر. اللعب المباشر، اللعب الأنيق، التمرير السريع طبعا. وكميل الأسود ومحمد مرهون، وفي المقدمة مهدي الحميدان ومهدي عبد الجبار. منتخب الجزائر اللي يريد أن يزيد من غلة الأهداف ويريد أن يسجل. بولبينا جول للجزائر. عادل بولبينا في لقطة من اللقطات الحلوة. ولكن رضوان كمل في اللقطة اللي فاتت ويسجل رضوان بركان ثاني أهداف هذه الليلة والهدف الرابع لمنتخب الجزائر في الدقيقة الثالثة بعد هذا العمل الرائع في اللقطة اللي فاتت. شوف تركيز منتخب الجزائر بشكل مغاير تماما. بص عادل بولبينا وشوف بقى تسديدته هنا. ورضوان ضربة راسية قوية في اللقطة اللي امامنا. هنشوف بقى الفار وزروق المنتخب الاول الجزائري. بولبينا الرائع. ايه الجمال ده؟ ايه يا عم عادل بولبينا؟ ايه الحلاوة دي يا عم عادل؟ ايه يا عم الجمال ده؟ شمالك زي يمينك، كله عندك اهداف. المدفعج الجزائري امامنا اهو. يبدو الجزائر على موعد مع اصحاب القدم اليسرى. اذا كنا بنتكلم على رابح ماجر وعلى رياض محرز الشمال في الجزائر، الشمال الذهبيه، القدم اليسرى الذهبيه عادل بولبينا. يا ولد لكن بص مين الكبير اداهاله، القائد اداهاله. قال له خد يا عادل، سجل يا عادل.